تعالى بقى يا صاحبي ناخد جولة في أغرب دولة في العالم، كوريا الشمالية ورئيسها الترارلي. تخيل معايا إن كوريا الشمالية دي مقبرة، كل حاجة فيها عبارة عن نور، تمشي ملط بس اوعى تلبس جينز بالذات الأزرق. تقولي ليه؟ علشان بيقولوا إن اللبس ده إمبريالي. إيه؟ يعني إيه إمبريالي؟ كوريا طلعت الاسم ده عن أمريكا، يدل على البلطجة والسيطرة، إنهم يعني عايزين كوريا عشان ياكلوا بلدنا ويستعبدونا. وغير كده أي دولة بتتعامل مع أمريكا تبقى هي كمان إمبريالي. هم بقى قدام الشعب إحنا اللي بنحافظ على وطننا، إحنا اللي بنحميه. ممنوع نتفليكس عشان إمبريالي، ممنوع الجنس عشان إمبريالي، أو أي فيلم أمريكي، حتى أكلها أغانيها أي حاجة تخص الدولة الأمريكية هي وحلفائها تبقى هي كمان إمبريالي. والديمقراطية إمبريالية، وحقوق الإنسان، وأي حد يتكلم عن النظام. المهم دخول العاصمة لأسرة الحاكم بس، انت مش منهم يبقى بره يا حبيبي. التلفزيون بقى مفيش عليه غير 3 قنوات بس، كلها أخبار كاذبة، معمول القنوات دي عشان يمدحوا فيه الرئيس. والإنترنت عندهم عبارة عن إنترنت محلي مقفول عليه كل المواقع، لا في بقى فيسبوك ولا في يوتيوب. الشعب ما يعرفش أي حاجة عن العالم الخارجي. واوعى تجيب سيرة السياسة على لسانك حتى لو انت ومراتك في بيتكم. ده غير بقى التصنيف الطبقي، بتتولد وعليك بصمة عار طبعا حسب اصل عيلتك. كله كوم بقى، والحلاقة دي بقى كوم تاني، مفيش غير 15 قصة مسموحة للرجال، واوعى تعمل قصة غيرهم، ولو فكرت بس يبقى بتخالف القوانين، وده عندهم اعدام. معلومات بقى عن الزعيم كيم، معلومات غريبة اتجننت لما سمعتها. بيقول لك الإعلام قالوا عنه إن ساعة عربية وهو عنده 3 سنين. طب هو داس بنزين ازاي؟ لا تلاقيهم جايبين رئيس الوزراء يدوس له بنزين بإيده. وغير كده بقى المعلومة الأغرب إنه قالوا عنه بيخشش الحمام، لا بقى سوسته ولا طينه، بيبخرها باين عليه كده، يعني إن هو أعلى من الإنسان الطبيعي، إن أنا مش زيكم، ان انا اعلى منكم. ولو اتكلم في اي مؤتمر او في اي مكان الجمهور كله يسقف لغايه ما ايديه تبقى قد نعل الجزمه. لو واقف عن التسقيف خيانه عظمى، وده عنده اعدام. قالوا عنه ان هو عنده يخت، وقايل لكوريا الشماليه ان مفيش بحر في كوريا الشماليه محدش يقدر يقرب عليه. هو فيه بس محدش يقدر يقرب عليه. وعنده كمان سيما خاصه في القصر بتاعه كلها افلام هوليوود، يعشق الافلام الامريكيه مع انه محرمها، واللي بيسمعها بياخد اعدام، بس هو بالنسبه له عادي ان هو يسمعها. كله كوم، والمعلومه دي كوم تاني. قال لك ايه بقى؟ انه عدل الطقس علشان مباريات كره القدم. الدستور بقى بيقول لك حريه التعبير، بس ده طبعا كلام على ورق. ممنوع تسمع اغاني كوريا الجنوبيه، والعقوبه اعدام. غير بقى لو فكرت تهرب بره البلد العيله كلها بتخش السجن. وايه كمان بقى؟ اوعى يكون معاك كتب دين، اي دين بقى. والتاريخ عندهم بقى مش 2025، لا ده سنة 113. ميلاد الجد كيم إل سونج. عندهم رابع اقوى جيش في العالم، والناس بتموت من الجوع. غير كده ان الجيش ياكل الاول بعد كده الشعب. المقبرة اللي بقول عليها دي جنة بالنسبة لهم. عندهم 1,000,000 جندي وهم 25 مليون بس، يعني كل 25 مواطن فيهم 1 جندي. وفي السجون السرية بتاعتهم فيها حوالي 200,000 سجين، ده غير اللي بيموتهم عشان بيتكلموا في السياسة. والاقتصاد بتاعهم غريب، العملة بتاعتهم ما تساويش حاجة في السوق العالمي. بيصدروا أسلحة ومواد مخدرة عشان يجيبوا بيهم دولارات. عندهم مطار جميل جدا بس محدش ماشي، بس عشان الصور. عندهم الكهرباء ليها ساعات محددة في اليوم حتى العاصمة. وما عندهمش علاقات خارجية غير 3 دول، روسيا والصين وكوبا. بيعملوا مؤتمر حزبي كل كام سنة، قال يعني ديمقراطيين. بس كده الفيديو خلص. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والسبسكرايب علشان يوصلك كل جديد. خليك فهمان. سلام.